واخا قال لها واخا نموت. كملي. هذيك كانت في العرس. هذيك في العرس قال لينا زعما في العرس زعما قال لها واخا نموت كاع كملي اي حاجة بديتي ما تحيديش العرس ديالك. خليوني في البيت مسدود عليا حتى تكملوا. سدوا عليا حتى تكملوا العرس ديالكم وعاد فهمتي باش ما يحطمش الفرحة ديالك. بالاخص كان كتعرف بان البنت كتروم الاب بزاف، هذه من عند الله سبحانه وتعالى، والوليد كيروم الام ديالو. هي كانت مع باها عرفتي واحد ما نقولكش شنو زعما، الله يصبرها والله يحسن. امين الله يصبرها ويقويها ان شاء الله. الله يصبرها يا ربي. امين امين يا ربي امين، والله يجعله من اهل الجنة يا ربي. وانا في رايي بالعكس كنظن من الاحسن تجي لهنا عرفتي، هي ما غتنساش ولكن بحال غتلف عاود تبقى كتفكر فيه نهار، غتفكر حتى لديك اللحظة اللي غتكون بوحدها، يعني بحال غتلف حسن، يعني غتبدل عليها داك الجو، ما تبقاش في داك الجو ديال الحزن. وشحال ما كناش بغينا، قلت لها بنتي شوفي اللي درتيه مرحبا، حنا راه عارفين تتفرقي واحد من الوالدين قاصحة، وانا جربت الموت ديال با الله يرحمه وحسيت بداك الحرقة ديالها. قلت لها بنتي هي هذيك والام ديالها قالت لك الرغبة ديال الاب ديالها كملوا هذا، والله القسم جينا وحنا زعما راه ما عرفتش كيفاش كنت صابرين وحنا معاكم. واللي كانت صعيبة زعما هي حيت 15 يوم ما شافتوش، هذاك هو المشكل فين كاين.